إذا كثر التفاخر والتباهي، وعمرت الملاقص والملاهي، وصار الفحش في الشاشات جهرا، وضاع الدين في لهو المقاهي، ومالت كفة الميزان ظلما، وغاب العدل وانعدم التناهي، ولم يحكم بشرع الله قاض، فقد حلت بنا أدهى الدواهي. فلا تعجب بقولي يا صديقي، فهذا الأمر قد لفت انتباهي. فناج الله مبتهلا منيبا، وقل يا رب عفوك يا إلهي.